Good morning. How are you? Today we are talking about Petra. Please open your book, pupil's book at page 62 and look at this picture. What can you see in this picture? What can you see in this picture? What is this city called? What is this city called? It is Petra. It is Petra. Petra is a famous place in Jordan. Petra is a famous place in Jordan. البتراء مدينة مشهورة أو مكان مشهور عنا في الأردن، صح ولا لا؟ بتعرفوا إنه هي من الأماكن المشهورة والأماكن السياحية واللي بنطلع لها رحلات يا رابع دائما. بترا is one of the seven wonders of the world. هي من إحدى عجائب الدنيا السبع. بترا is one of the seven wonders of the world. صح يا رابع؟ طيب كمان بيطلقوا عليها اسم a pink city. a pink city. شو يعني a pink city؟ المدينة الوردية. طب why is Petra called a pink city? Why is Petra called a pink city? Because the colors of rocks. Because the colors of rocks. شو يعني؟ بسبب لون الصخور. Look at this picture. طلع شو لون الصخور الموجودة عندك اللي هي لونها pink الوردي أو الزهري يا رابع. طيب لو سألتك who built Petra? Who built Petra? مين اللي بنى البتراء يا رابع؟ من زمان أخذتوه أكيد في الاجتماعيات. اللي بناها the Nabateans. What is the meaning Nabateans؟ اللي هم الأنباط. اللي هم مين يا رابع؟ الأنباط. طيب when did Nabateans arrive بترا؟ إمتى وصلوا؟ متى وصلوا على البتراء وبنوها وعملوا اللي بدهم إياه فيها؟ بنحكي in the second century. in the second century اللي هو في القرن الثاني ما قبل الميلاد. والقرن يا رابع عنا عبارة عن 100 years، عبارة عن 100 سنة. كل ما بنعدي 100 سنة بنكون هيك أكملنا القرن. هلا راح يطلع عندك هون على الشاشة معلومات هيك مشان انت بس تتعرف عليها. الأنباط هم النباتينز بالإنجليش. القرن الثاني the second century. اختصار البي سي اي اللي موجودة عندك بعد كلمة the second century اللي هي عبارة عن before common era. رابع before common era اللي هي العصر قبل الميلاد. before common era. والقرن عبارة عن 100 سنة. هذه مجرد معلومات مشان تتعرف عليها. Now I read the text. Listen to me carefully. The Nabateans arrived in Petra in the 2nd century BCE. They traveled into the canyon on camels. They liked the canyon and they decided to make a city. Nabateans lived in caves. They carved tunnels to carry water. They carved buildings and a theater into the rocks. Now many people visit Petra. It's very famous. كريم and سميرة. طيب يا رابع نسأل كم من سؤال على التكست هيك سريعين وبعد هيك نشوف الأسئلة اللي معانا موجودة. How did they travel to the canyon? How did رابع كيف انتقلوا وأجوا عنا وانتقلوا عند للكانيون. الكانيون what's the meaning of canyon؟ الكانيون عرفنا انه هو السيق اللي it's very long. طيب كيف انتقلوا النباتينز فيه؟ بنحكي on camels لانه طويل كثير فكانوا على الجمال. كانوا على الجمال يا رابع. طيب what did they decide؟ قرروا في اشي قرروه الأنباط لما وصلوا هذه المدينة. قرروا انه to make a city انهم يعملوا مدينة يا رابع. طيب why did they carve the tunnels؟ ليش نحتوا القنوات او نحتوا أنفاق في هذه المدينة في الصخور؟ ليش؟ to carry water لحتى ينقلوا لهم الماء. لما بيحفروا أو بنحتوا قناة بصير إيش؟ تصل لهم المياه بطريقة سهلة وتنتقل لهم المياه بطريقة سهلة. to carry water لنقل المياه. طب رابع هلا هيك سألنا بشكل عام بدي أشرح لكم إياها قطعة قطعة. listen to me وسطر سطر.
The Nabateans arrived in Petra in the 2nd century BCE. الأنباط وصلوا للبتراء في القرن الثاني the 2nd century BCE. حكينا هي اختصار ل before common era اللي هي العصر قبل الميلاد، والقرن هو عبارة عن 100 years. طيب they traveled into the canyon، انتقلوا إلى السيق الكانيون on camels. فلما سألتكم how did they into the canyon بدكم تجاوبوني on camels على الجمال، يعني مشيوا في الممر تبع السيق على الجمال. They liked the canyon and they decided to make a city. إيش مالهم؟ أحبوا هذا السيق وقرروا إنهم يعملوا مدينة. فلما بسألك why did they decide، what did they decide، شو قرروا يعملوا؟ to make a city، يعملوا مدينة. Nabateans lived in caves، سكنوا في الكهوف. what is the meaning of caves؟ caves اللي هي الكهوف. they carved tunnels to carry water، نحتوا الأنفاق لحمل المياه. they carved buildings and a theater into the rocks، وكمان نحتوا المباني والمدرج اللي موجود في الصخور، اللي موجود انتو داخل الصخور يا رابع. الآن now many people، الكثير من الناس visit بترا، بيزوروا البتراء. it is very famous، إنها مدينة مشهورة. عفوا يا رابع، حكينا لكم إنه بترا is a famous place in Jordan، مكان مشهور. وكمان حكينا لكم إنه بترا is one of the 7 wonders of the world. بترا is one of the 7 wonders of the world، وكمان إنها هي a pink city يا رابع. طيب هلا find from the text، استخرج لي verb to، يعني verb in the past في الماضي arrived. عندنا كتير أفعال في الماضي لأن كل القطعة بتتكلم في زمن الماضي. traveled، liked، decided، carved. طيب أعطيني noun رابع، أعطيني noun اسم. caves كهوف، century قرن. طيب شو اختصار BCE؟ عرفنا before common era، العصر ما قبل الميلاد. هذه فقط للمعلومات يا رابع. طيب adjective famous، آخر كلمة عندك في القطعة مشهور. it's very famous، إنها مشهورة جدا يا رابع. طيب بدي article the preposition on camels، على الجمال. طيب what is the kind of us in camels؟ عندنا تعال التكست الثاني باراجراف نمبر 2 لاين 2 camels، السطر الثاني camels. شو نوع الأس فيها؟ plural أس يا رابع. طيب carry water، نقل المياه، عرفنا إنها نقل المياه. هلا I read these questions and answer it. When did the Nabateans arrive in Petra؟ هذا مجاوبينه. The Nabateans arrived in Petra in the 2nd century BCE. Number 2 how did they travel into the canyon؟ هلا الإجابات راح تطلع أمامك على الشاشة، ما عليك غير يا رابع تفتح دفتر الأسئلة والمعاني، تكتب في عنوان الدرس تمرين الرابع صفحة 62 فقط رمز السؤال والإجابة. لا تريد تكتب السؤال، لا تكتب السؤال رابع زي ما أنا عملت لك هون على الشاشة، الإجابات فقط يا رابع. Number 2 how did they travel into the canyon؟ They traveled into the canyon on camels. كيف إنهم انتقلوا إلى السيق على الجمال on camels. طيب Number 3 where did they live؟ وين كانوا ساكنين؟ They lived in caves، سكنوا في الكهوف. caves كهوف.
Number 4. How did they carry water? كيف حملوا المياه أو نقلوا المياه؟ هون carry نقل المياه. They carved tunnels to carry water. نحتوا الأنفاق أو القنوات لنقل المياه. آخر سؤال عندنا what did Nabateans carve into the rocks? They carved buildings and a theater into the rocks. نحتوا المباني والمدرج أو المسرح into the rocks في داخل الصخور. آخر سؤال عنا why is Petra very famous؟ ليش هي مهمة؟ because بنقدر نحكي Petra is إيش يا رابع؟ Petra is one of the 7 wonders of the world لأنها إحدى إيش عجائب الدنيا السبع، كمان لأنها a pink city. السؤال الأخير مطلوب منك إنك أنت تعبر عن نفسك في اللي بدك إياه وتحكي رأيك في البتراء، أما هو مش مطلوب منك في الامتحان أو إنك تدرسه لأنه إلك لحالك يا رابع. عرفت علي؟ هلا هذا الأسئلة فقط الإجابات. حتى الملاحظة هاي اللي كتبت لك إياها عن القرن الثاني واختصار البي سي إي غير مطلوب منك، هذه للمعرفة فقط يا رابع. ويعطيكم ألف عافية.